السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وتكونوا مزيان. مرحبا بكم معايا ومرحبا بي معكم في الجزء الرابع من قصتنا، ونبداوها على التالي. واش نلقاه حيت كانوا مسافرين مي واقيلا غيرجعوا، ما عليناش. مشيت دقيت المره الاولى، المره الثانيه سمعت شكون قريب. طلعت الوالده ديالو من الشرجم. خالتي كاين اسامه؟ بلاتي نعيط ليه. سنيت شويه وهو يطلع ليا. حسين بلاتي هبط سلم عليا كي داير هاني بخير الى غير ذلك. قلت له على سلامتك وطلبت منه البيكالا وخرجها ليا وسلمت عليه ومشيت. وملي وصلت حطيت البيكالا في واحد البلاصه حدا القهوه ودخلت كنقلب على لمياء وسط الوجوه، كنشوف هنا ولهيه. في واحد اللحظه درت ولقيتها في واحد القنت كضرب ليا بيديها. فرحت وابتسمت ليها وما قدرتش نحيد فيها عينيا. وناري لمياء تزينات وقادات حالتها. ما عرفتش واش زينت في يومين ولا غير داك النهار كنت مبوق بالشيشه والشراب وما شفتهاش مزيان. مهم ما عليناش. مشيت عندها سلمت عليها وجلست. انا لمياء ياك ما تعطلت عليك؟ لمياء لا انا نيت يلاه جيت. انا واخا شكرا حيت جيتي. اش غتشربي؟ لمياء اللي عجبك حسين. انا طلبت لها عصير وانا شديت قهوه كحله يلاه فقط نقاد بها المزاج. مهم لمياء عرفتي علاش قلت لك نتلاقاو؟ لمياء قلتي لي بغيتي تتعرف عليا اكثر. انا تماما، بغيت نعرف عليك شحال من حاجه الا سمحتي لي حيت دخلتي لي لخاطري والله. مهم انا غنعفيكم من ديك المحادثه الممله وغنخرج لكم بخلاصه لداك الشيء اللي قالت لي لمياء. مهم بقيت كنسول فيها وهي كتجاوب وقالت لي بلي هي من عائله فقيره وباها مات ملي كانت صغيره تقريبا 15 عام. امها مريضه بمرض خايب ما كتقدرش تنوض من بلاصتها، وبلي عائلتها كلها تخلاو عليها سواء عمامها ولا خوالها، وهي بوحدها ما عندها لا خوت لا والو. ودابا هي عايشه مع سلوى امها خلاتها في دار العجزه وكتزورها مره. وتشجعت وسولتها علاش خدات ديك الطريق ديال. الصراحه داك النهار طاحت الدمعه من عينيا. ملي كانت كتعاود ليا كانت كتبكي وكتقول ليا اش بغيتيني ندير حسين وانا باقا صغيره وبغيت نكمل قرايتي ونعيش بحالي بحال كاع الناس. اش بغيتيني ندير وعائلتي كلها تخلات عليا واللي مشيت عنده كيلوحني للزنقه. اش بغيتيني ندير امي مسكينه مريضه وانا اللي مكلفه بها وكنشري لها الدواء. اش بغيتيني ندير وانا بوحدي اللي هزت الثقل كله. لا حنين لا رحيم يشوف فيا ويعاونني تا واحد ما عاونني واخا غير بكلمه كلهم تخلاو عليا وبقيت بوحدي مليوحه في الزنقه. حتى دارنا اللي كانت غتسترنا داها لينا عمي ولحنا للزنقه انا وامي. اول مره في حياتي تبكيني بنت. سولتها على الدار كيفاش تاخدها لهم عمهم وقالت لي بلي كانوا مجموعين فيها يعني جوج عائلات، وملي مات باها لاحوهم للزنقه وخداها بوحدو. وقلت لها علاش ما التجأتوش للقضاء والقانون، وقالت لي بلي عمها كيهددها بالقتل الا مشات وعاودات شي حاجه للمحكمه. اش من نوع ديال الانسان هو هاد الشخص اللي تخلى على بنت خوه اللي كان خاصو يرعاها ويكبرها ويوفر لها الظروف باش تقرا وتوصل ويديرها بحال بنته. مي هو لا حال الزنقه هي وماماها وخلاهم يعانيو من شحال من حاجه. داك النهار لمياء خوات داكشي اللي كانت هزاه في قلبها وبكات شي بكا ديال دراري صغار وبقات كطلب فيا باش ما نعاودش داكشي لتا واحد. وقالت لي بلي تا انا دخلت ليها الخطره داكشي لاش عاودت ليا كلشي. المهم من بعد ما عرفت كلشي جلسنا شويه وانا كنحاول نهدنا وكنقول لها انا معك. قالت لي شكرا على كلشي ومشات حيت قالت لي غتمشي داك النهار تشوف الوالده ديالها وتشوف ياك ما خاصها شي حاجه. مشات تخرج وانا نعيط عليها وجبت بسطامي وعطيتها واحد 200 درهم كانت عندي وقلت لها تشري بهم شي حاجه للوالده ديالها وتسلم عليها. في الاول ما بغاتش تاخذهم مي بززت عليها وخداتهم ومشات. بقيت جالس في القهوه مصدوم من كاع داكشي اللي قالتو ليا لمياء. ودابا تاكدت بلي هاد البنت ظريفه وزوينه وغير الظروف ولاد الحرام اللي خلاوها تمشي في داك الطريق باش توفر لراسها الفلوس وتعاون الوالده ديالها حتى هي وتوفر ليها الدواء حيت مريضه. من بعد ما تسدوا عليها كاع البيبان يمكن تعرفات على ديك السلوى وبدات كتمشي معاها لدوك القصارات وداك التخربيق.
ماشي مهم. الاهم دابا هو اني تعرفت على الماضي ديال هاد البنت، وخاصني نعاونها ونخرجها من ديك الدوامه اللي داخله فيها. شربت قهوتي، حطيت الخلاص فوق الطابله، خرجت هزيت بيكالا ورجعت للدار فرحان، حيت عرفت الحقيقه ديال لمياء اللي دخلت ليا لقلبي. مهم دازو ليام وبقينا كنهضروا في التليفون وتعلقت بها، وكنحاول نتقرب منها اكثر. ومره كنتلاقاو واحد النهار، قلت مع راسي نجبد معاها تاني نفس الموضوع ونسولها كيفاش تعرفات على سلمى وداك الشيء اللي وقع نيت. واحد النهار في الليل يكون دازو شي 20 يوم على داك النهار ديال القهوه، كنت كنهضر معاها في التليفون وسولتها لمياء كيفاش عرفتي على سلوى، واش كتجيك؟ سكتات شويه وانا نقول لها تاني الا ما بغيتيش تهضري في داك الموضوع صافي بلاش. لا حسين، انت عزيز وغنصارحك بكل شيء. سلوى صاحبتي كتقرا معايا، وفاش مات الوالد الله يرحمه دازت عامين تقريبا، ولحنا عمي للزنقه انا والوالده. وسلوى عاودت ليها اشواق عليا واقترحت عليا نجي. فين غادي تجي؟ حدنا غادي نبينو في القصه فين هاد الانسانه غادي تمشي. اكيد القصه اللي شافها غادي يفهم بزاف د الامور، وغادي يفهم بان راه العنوان بعيد الصراحه على داك الشيء اللي تقال هنا في هاد القصه. نتمنى من الناس اللي شافوا العنوان من الاول وحكموا عليه يعرفوا بانه ماشي بالضروره اننا خصنا نحكموا من الغلاف او لا من العنوان. وكنت باغي نقول هاد الشيء في هاد القصه، وكنت باغي نقوله في هاد الجزء، بانه ما يمكنناش نحكموا على العنوان وما يمكنناش نحكموا على الغلاف ديال الكتاب. نكملوا قصتنا. اقترحت عليا نجي نسكن معها في دارهم، حيت هي ساكنه بوحدها مع ماماها وباها، كيكون في الخارج، كيجي مره في العام. مهم هي عاودت الوالده ديالها كل شيء واستقبلاتني في دارهم. مي الوالده ديالي خليناها في دار العجزه حيت حالتها صعيبه شويه وما كاين اللي قابلها، واخا ما بغيتش نخليها تم ماش غندير، انا خاصني نكمل قرايتي باش نعاونها في المستقبل. دوزت معاهم عام، ولكن وقع واحد المشكل تاني هو اللي قلب لي حياتي راسا على عقب. سلوى واحد النهار مشات مع واحد الدري لدارهم وضحك عليها وضيع عليها مستقبلها. البنت مع داك الدري حيت على ما عاودت ليا ضحك عليها وعطاها شي حاجه في عصير ودار بها ما بغى. مهم ملي عرفات الوالده ديال سلوى خبرت باباها وجا من فرنسا وعطاها قتله ديال لاصا. هو ما بغاش يتيقى بلي هو اللي دار داك الشيء، بقى كيضرب فيها وكيعايرها وفي الاخر نكرها وخرجها من حياته ولا حال الزنقه. قال لها ما انتي بنتي ما نباك. وملي لاحا باها تانا لاحو ليا حوايجي ومشينا عند واحد الدريه اخرى كتعرفها سلوى. وهنا فين تعرفت سلوى حتى هي على شي بنات سوء وخرجوها على الطريق، حيت دوك الدريات كل وحده وقصتها وتجمعوا وكراو واحد الدار وتانا كنت معاهم. وكان من الضروري ندير اي حاجه على قبل نعيش ونوفر لراسي لقمه ديال العيش، واخا في الاول ما بغيتش ندير داك الشيء اللي كيديروا. مي مع الوقت تفهمت باللي ديك هي الطريق الوحيده باش نبقى في قرايتي ونبقى في هاد الدنيا، وديك هي الطريق الوحيده باش نوفر الوالده ديال الفلوس ديال الدواء. غيجيك هادشي اللي كنقول لك غريبه حسين، مي انا ما بغيتش ديك الطريق ولكن ما عندي تباديل، حيت كاع البيبان تسدو فوجي وحتى سلوى ولات بحالي. باها نكرها وسمح فيها على قبل غلط ماشي ديالها. والوالده ديالي ملي كنمشي عندها واخا هي ما كتهضرش، مي انا باقا كنقول ليها عايشه مع سلوى في دارهم غير باش ما تقلقش، وانا ربي اللي عالم بيا وهو بوحدو اللي عالم اش كاين في قلبي. بدات كتبكي تاني وانا كنهدنها وطلبت مني نسمح ليها حيت قطعت وخليتها على خاطرها حتى وكانت تهدن وتنسى. المهم عندي هو نبقى ديما معاها ونعاونها. من بعد ما عاودت ليا كل شيء زاد حبها في قلبي وما يمكنش ندوز نهار واحد بلا ما نهضر معاها. المهم خالد دوك الايامات ما بقاش كيبان وحتى التليفون طافيه، ما عرفتش واش سافر ولا خدام. المهم خليته على خاطره، اصلا العطله قريبه تسالي ودابا يبان ونمشيو نقراو. ما عليناش دازو الايام ونديكم لواحد النهار بالضبط كان نهار الثلاث تلاقيت مع لمياء في واحد الجرده وهضرنا شويه وقلت لها بلي باغي نشوف الوالده ديالها ونتعرف عليها. ما قالتش ليا لا، مي قالت ليا واخا
مي ما غيعجبكش شحالها حسين. شديتها وعنقتها وقلت ليها دابا حنا بجوج غنديرو يد في يد وغنديرو اللي في جهدنا باش تبرا. مشينا شدينا طاكسي ومشينا لدار العجزه، نزلنا وبقيت تابع لمياء ودخلنا وبقيت غير تابعها توصلنا لواحد البيت. دخلات ولقينا واحد السيده ناعسه في فراشها. مشات لمياء بست يديها وانا دخلت سلمت عليها وبست يدها. وبالطبع هذه الوالده ديال لمياء، مرا يكون عندها ديك 65 عام تقريبا، ومريضه بالشلل ما كتحرك حتى جزء من ذاتها. المهم عرفاتني عليها وبدات كتهضر معها. هذا حسين امي اللي كنت ديما كنهضر لك عليه وكذا وكذا. المهم بقينا داويين معاها ووعدتها باللي غندير اللي في جهدي باش تبرا، وهزيت شي بركه درتها في واحد الجوا من جيبي وعطيتها لها. ولمياء هزاتو ورجعتو ليا، ما بغاتش نعطيه لها، مي انا قنعتها وخليتو لمياء وقلت للوالده ديالها عمتي هاشي بركه غنخليها عند بنتك باش توفر لك الدواء واللبس وكل شيء من اليوم، اعتبريني بحال ولدك وغنعاونكم في كل شيء. وكنشوف في عينيها كتبان ليا حزينه بزاف، فصراحه بقات فيا ديك السيده بزاف وحسيت بها كتعاني، حيت ماشي ساهل تكون متكي في بلاصه وحده وكتشوف غير في مشهد واحد النهار كامل. الله يكون في العوان والله يشافي الجميع. خرجنا انا ولمياء من بعد ما سلمنا على الوالده ديالها، وملي خرجنا بقات لمياء كتشوف وكتشكرني وشدات ليا في يدي، وحسيت بالراحه النفسيه حيت لاول مره في حياتي قدرت نعاون شي واحد ونخرجو من احزانه. داك النهار كانت لمياء فرحانه وداك الشيء كان كافيني باش نكون فرحان تانا. وصلتها لحدا الدار اللي كاريها مع سلوى والبنات الاخرين، وقبل ما تمشي شديتها من يدها وقلت لها ما تنسيش داك الشيء اللي وعدتيني به. ابتسمات وقالت لي ما تخافش وعنقاتني بالجهد ومشات. حسيت براسي في عالم اخر، فرحت بزاف حيت قدرت نفرح الانسانه اللي كنبغي. ولد خلات لقلبي، هذه هي اللي كنت في الاول كنقول عليها من داك النوع. الله يسمح ليا وصافي. دابا كتفكر اش من وعد علياش داوي انا، ياك حيت في الاجزاء اللي فاتوا ما ذكرتش هذا الوعد. من بعد ما تعرفت مزيان على لمياء ودوك الايام اللي كنا كنهضروا فيهم، طلبت منها تبعد على داك الدومين وتبعد على دوك الناس وتخلي البنات الاخرين يديروا اللي بغاو، وانا كل سيمانه ندبر ليها على المصروف ديالها هي والوالده ديالها. ووعدتني لمياء بلي غتبعد من داك الشيء وغتكون ليا بوحدي. ما عليناش، رجعت لدارنا فرحان وتفكرت باللي هملت الوالده ديالي هاد الايام وما بقيتش كنهضر معاها بحكم اني عطيت وقتي كله للمياء. مشيت تغديت في الدار وجلست مع الوالده ديالي شويه وبقينا. المهم هاد بقينا غادي نعرفوها ان شاء الله في الجزء التالي من قصتنا. نتمنوا تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم ونخليو الناس ما يحكموش على الكتاب من الغلاف ديالو. دير جيم وكومونتير في الفيديو، بارطاجيها مع الاصدقاء ديالك. نتمنوا نوصلوا ل1000 مشترك، ما بقى لنا والو، ان شاء الله غادي نوصلوا ليها. تحياتي لكم ونتلاقاو ان شاء الله مع الجزء التالي. شكرا بزاف على الدعم ديالكم وشكرا بزاف.